كنعطيه بزاف. عرفتي ديما كيشرب غير الحليب، ما كيشربش شي حاجة من غير الحليب ولا ياكل شي حاجه. راه اول مرة في الصباح عطاتو بسمه غير راس المعلقة ديال Danette chocolat. دابا جلسنا جلسه نيشان، صافي حكمتو. صافي شنو حكمتو؟ يلا بسم الله. هاك ولدي. يلا هاك حبيبي، بسم الله. عرفتوا سبحان الله العظيم طالع كيشبه لي بعدا. هادي كنشوفهم كنلاحظها في الماكلة والنعاس. عرفتوا نعاس نعاسي بالشخير ديالو انا كنعس على ظهري ونحل فمي بحال راه يعني الطيارة حتى هو. عرفتوا تينعس هكا على ظهرو ويدير يديها نفس النعسه ديالي سبحان الله العظيم. كنتشابهوا وتشخير تشخير خشبش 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 كنتشابهوا في هادو بعدا. حتى الحاجة اللي ما تشبه لمولاها حرام هاك، ولكن ما زغبه خشي لي فمك. هاي حيدتها. ما زوينش يشبه ليا في النعاس، نعاسي ما تيعجبنيش، ما كيعجبنيش نعاسي بزاف. اختي راكي كتعطيه معلقه ديال عامين ملي ضامن وصلت للعينين. ما تنصحنيش، كتعصب. ما تنصحنيش. شوف شوف فين وصل للدار. صافي وصافي، تحكروش بزاف، ما تحكروش. غيرها. غيرها. قول لهم ماما دير فيها اللي بغات، يلا قول لهم، قول لهم ما سوقهمش. صراحة في شكل كنوكلو دغيا بحال ما مسالينش. عنده قطار. يلا هكا ولدي، هكا هكا. لا صافي هادي معلقه 5 سنين. الناس معلقه 5 سنين. هكا هكا هي 10 سنين. ايوا شوفوا صافي خصني ندير غير شوية بحال هكا. يلا وصلوا لدانون لعينيه. اللي ما وصلكش لرجلك كي والو. بحال عجبو ياك، عجبو. هو راه عام فيه. حبيب ديالي. شتي انا سبحان الله العظيم في اي حاجة غير كنشوفو ساكت ومخليني دايرة اللي بغيت كنعرفو راه عاجباه مثلا، ولا ديك الحاجة اللي باغيها. مثلا فاش كيكون كيبكي الا مثلا غير جلستو بحال غنبدلو ليك واش كنعرف بلي راه باغي يبدل. صافي غير كنشوفو سكت وانا كندير ليه داكشي كنعرف. مثلا شفت نشوفو كيبكي وكنهزو هكا ال position الرضاعة، لاننا كنرضعو تقريبا بحال هكا، كنعطيه كنميلو غير شوية، كندير له position الرضاعة ويسكت. مازال ما رضعتوش حيت صافي ولف ال position ديالو، كل وحده وكيفاش.